افران، هو بحال بارد والجو ما مزيانش. احسن مدينة كاينه في المغرب هي افران. خليتي دابا مراكش اللي زوين. مراكش غالية، زيدي دابا والله يهديك. زربتي عليا في العرس، دابا زربتي عليا في افران، ما فهمتكش دابا انا. ايا زيدي دابا، انت دايرة لنا امك ودابا تهضري تقولي زربتي عليا، نزرب عليك. بارك من الهضرة الزايده، ضروري تمشي معنا امي. وما انت دابا حنا غادي لشهر العسل تقولي والو لي ضروري امي. امي، ما تقوليش شي حاجه. واش انا مجوج بك ولا بامك؟ ما تبقاش تعصبيني يا زيدي يا امي هي سعاد. ضروري. واش جاي دوز لي شهر العسل في هاد الخلا والقفار؟ انت عارفه اش نبغي نقول. انا راه ما مرتاحالكش اولدي، ما مرتاحالكش. هذا تما انا بعدا ما تنحملكش، انا بعدا انت الجن ديالي بحال خارج لي فيك. هضري معاك. واش هاد الخلا وهاد القفار، حتى الثلج اللي غادي يكون ما كاينش، اش جاي دير ليا هنايا؟ حنا غادي نمشيو يا زيدي دابا. دابا عندي ما غنمشي، والله العظيم انت الا راك حمقتيني، ما خليتينيش نعرف حتى نهضر. ما كذبش عليك، راني ظريف وكذا. شكون هاد المعلوك؟ غير قول لي شكون هاد المعلوك اللي مسلط. اسمع اسمع. لا لا، هذا هو الربايب اللي عطاه لي الله، هو ربعته. اش دير هنايا انت؟ انت ولدو صح؟ اش واقع؟ اش كدير هنا؟ البان. شكون هادي؟ شكون الربايب سعداتي بك، سعداتي بك. شكون هادشي؟ اسمع اسمع. ما كاين لا نسمع. غير بلاتي انا نفسر لكم، غير بلاتي. كاين يسمع. واش هاد الشيطان على الشيطان، عين على الشيطان، ياك والو باس، ياك لاباس، مال ياك لاباس، شنو كاين؟ يا ولد الحرام، مجوج جوج عيالات باغي تزيد، دخلت عليك والله ما حشمتيش، الله ياخذ فيك الحق. في عينك هادو يا ولد الحرام، في عينك ليه ما تنقولها لك، ما بغيتي كاع دير عقل. ما تبقاش كتجي للدار كنقول لك جيب لي شيبس، كتقولي عندي الخدمه، هذه هي الخدمه، واخا. حرام في عيلك. الشريفة راه شرع عطى اربعه. ياك اسيدي، الشرع عطى اربعه. الحبيبة ديالي، الشرع عطى اربعة للرجال، انا ماشي راجل، يلا نمشي.